أمريكا عندما ننظر إليها وإلى واقعها نتفاجأ ونؤمن ونعتقد ونبدأ بالاعتقاد أن أمريكا تتساقط. نذهب إلى أمريكا تتساقط إلى الهاوية. أمريكا طبعا تحاول وديدنها هذا أن تبرز العضلات، نحن الأقوى، نحن الأعظم، نحن الكذا، لكن أمريكا تتساقط فكريا، اقتصاديا، سياسيا، عالميا، شعبيا، اجتماعيا. من الناحية الفكرية كمثال، أمريكا ما عادت قادرة على خداع العالم بالديمقراطية التي حاولت أن تهيمن بأفكارها على العالم. هذه الأفكار اليوم تجر الشعوب الغربية والمجتمع الأمريكي إلى الهاوية. سماحة الإمام القائد السيد الخامنئي حفظه الله يقول: ولطالما قلتها، هو يقول فيما سبق، بأن الديمقراطية الليبرالية التي تأسست حكومات الغرب وأنظمتها الاجتماعية عليها، يعني على هذه الليبرالية، قد ساقت نفس الشعوب الغربية إلى البؤس والتعاسة. طيب، نأتي إلى بعض المعلومات شوية، لأذكر أرقام وبعض الكلمات لكتاب أمريكان وكتب أمريكية، لا شرقي ولا عربي ولا صيني ولا روسي. معلومات صادرة من مراكز دراسات أمريكية موثقة حول الوضع الاجتماعي والأسري في أمريكا. أرقام مخيفة، واقعا أرقام مخيفة تدل على أن الشعوب الغربية واقعا تعيش البؤس والتعاسة. سنذكر بعض الأرقام في كتاب أمريكي بعنوان انحطاط الحضارة الأمريكية، بالعربي مترجم، مؤلفه موريس بيرمان. اليوم حجيب اسماء حتى شوي المصداقية، طبعا غيرها من الكتب مش هتكلم براحتي. 25%، مو احنا نقول، هم الأمريكان، 25% من سجناء العالم في أمريكا. ربع سجناء الكرة الأرضية في سجون أمريكا. صحيح؟ تخرع هاي المعلومة. ربع سجناء العالم يقبعون في سجون أمريكا. هذا الكاتب يقول: نحن نشهد بأعيننا انتحار شعب، وهو الشعب الأمريكي، شعب يشق طريقه إلى المقبرة من خلال حياته القائمة على أساس التحايل والخديعة. طيب، من الناحية الاقتصادية، مراكز الدراسات الأمريكية، ليس العربية ولا شرقية ولا صينية وروسية، تتحدث أن ديون أمريكا تبلغ الأرقام اللي وجدتها من 15 تريليون دولار إلى 21 أو 22 تريليون دولار. أكبر بلد مديون في العالم. العجز في الميزانية بحسب هذه المراكز 800 مليار دولار، وهو ينم عن تخلف اقتصادي كما لأهل الاقتصاد يعلمون. اینجا مرکز مقاومت هست.